méthode d'intégration par partie. المهم بزاف ديال les méthodes d'intégration غنتعرفوا عليهم، ومهم في الآخر واحد ثلث ساعة الأخرى نهضروا على ديك les 2 applications اللي كان عندنا فيهم مشكل، باش نشوفوا واش كاينين معلومات إضافية، وإذا ما كانش نسقسي الأستاذ. دونك نبداو، يلا بسم الله. Alors méthode d'intégration. Intégration par partie. Proposition. On a soit f et g de fonctions de classe C1 à B. Alors, donc f ou g sont dérivables ou la dérivée d'eux sont continues. Donc, l'intégrale من A à B, f de x, g' de x, d de x, égale هاد donc f de x, g de x من A à B, moins l'intégrale a b f' de x fois g de x. Donc, ملي كتكون عندنا واحد دو فونكسيون وكتكون عندنا f de x و g' de x، المهم هادي يعني يعني حنا عندنا هادي بحال القاعدة، يعني كنتبعوها دائما باش كنسهلوا علينا الانتغرال. كنعملوا ديك f de x و g de x كنعملوها يعني من A ل B، ولكن كنقصوا منها كنقلبوا ديك وحده اللي كانت في الاول بريميتيف، اللي كانت في الاول اعتبرناها كانت f de x كنعملوا لها f بريم، واللي كانت عندي في الاول g بريم de x اعتبرناها g بريم de x كنديروها g de x. دونك كنظن المهم اللي عنده شي سؤال فيها مرحبا. ندوزو الميثود ولا ما عرفتش، كنظن ليكزامبل اللي موراهم. وي معايا شكرا. L'exemple. Alors, calcul de i égale à l'intégrale de 1 de ln de x, d de x. On dit le calcul de j égale à l'intégrale de 0 de pi exponentielle de x sinus de x, d de x. كانوا عندنا وحدة مسحة تحت. لا ما عندناش مساحة. داكو إذا إما نعملوها مجموعين، وإما اللي اختاروا نتوما، يعني واش نعملوها مجموعين أو لا كل واحد يعملهم، حيت حنا أصلا كنا عملناهم كيتسمى والأستاذ صراحة يعني عملناهم في الفيديو وفي القسم، ولكن إذا بغينا نعملوهم مجموعين نعملوهم أو لا نعم. هما هاد الجوج كاينين مصحين في البوليكوب اللي عطانا. بلاتي البوليكوب ديالنا ولا البوليكوب يعني الطريقة اللي عملناها في ياك البوليكوب ديالنا يعني بلا ما نعملوهم اللي بغيتو، انا غير قلت لك وصافي. وي انا عارفه حيت عملناها في لونس، عملنا في الصح ديالها في لونس، انا اصلا عندي سجل دابا ما نعرف، قلت زعما الا بغيتو تخدموها كاملين بريزونطيو زعما ديك بوليكوب اللي كان عطانا. حتى هادي كاينه، ولكن بوليكوب اللي عطانا اش كتقولوا نتوما؟ صافي غير نشوفوا الحل من البوليكوب وصافي. داكوغ. وي انت ماشي ما عندك ديك بوليكوبي تبريزونتينا بوليكوبي.
intégration par partie عندنا في الصفحة 26. داكوغ إذا هنايا خدينا ليكزومبل ديال l'intégral من 1 من x ياك هادي x وي x ln de t d de t. دونك شكرا. alors غنختارو دو فونكسيون u de t ووحده غنعتبروها v prime de t بمعنى وحده غنعتبروها اصلا يعني اون فونكسيون عاديه وعاد غنعملو لها الديريفي ديالها وحده غنعتبروها اصلا هي ديريفي وغنفتشو لها يعني غنعملو لها البريميتيف ديالها. دونك غنختارو حنايا دو فونكسيون غنختارو u de t اللي هي غنعتبروها هي ln de t وغنختارو لا فونكسيون اللي هي ديريفي اللي غتكون كتساوي لي 1 حيت حنا اصلا عندنا تماك واحد فوق ln de t. دونك u de t هي ln de t و v prime de t اخترناها هي واحد. دونك دابا لي u de t غنعملو لها u prime غتكون كتساوي دونك 1 sur t و v prime غنعملو لها البريميتيف ديالها دونك هي t. alors par conséquent حنا ملي غنعملو l'intégral وغنعملو هاد l'intégration par partie غنعملو دائما كنمشيو لديك لي بريميتيف مع بعضهم دونك u de t و v de t يعني اللي كيكونوا اللي ما فيهمش بريم دونك u de t و v de t دونك هي غتجيني هي t فوق ln de t وغنعملو بين معكوفتين يعني 1 x يعني هادو غير يعني صافي واجده وغنعملو موان l'intégral داش هاد المره غنعملو l'intégral هادوك اللي جبناهم في الاخر يعني العكس. دابا حنا في الاول كانت عندنا واحد و ln de t دونك اما دابا عندنا ملي عملنا ديك التحويل جبرنا 1 sur t و t دونك هادو غنضربوهم بعضهم دونك غتعطيني يعني بمعنى اخر غنضربو u بريم غنضربوها في v. في الاول كانت عندي u في v بريم دابا غنضرب u بريم في v يعني غتجيني t فوا 1 sur t غترجع لي غتسامبليفي غترجع لي هي واحد دونك غتجيني عاوتاني ودا جينا نشوفو نعملو لها المعكوفه غتجيني t ما بين 1 و x. في ديك الساعه غنشبرو يعني غنعوضو كل حاجه بالقيم ديالها وغتعطيني x كتساوي لي x ln de x moins x plus 1. واضحه؟ داكوغ. على حسب البس هي ماشي دائما خدامه هاد البس ولكن يعني في اغلبيه الحالات كتكون يعني ln de t كنعملو لها الديريفي هاد البس كنا قريناها اساسا في البكالوريا على حسب اللي عاقله هو انه دابا هي ارك سينوس ارك كوسينوس يعني كتعبر لي على ارك سينوس ارك كوسينوس و ال هي اللوغاريتم و بي هي البولينوم و ال هي الاكسبونونسيال و اس هي السينوزويدال بقى عاقله. اذا ولكن دابا اللي كيكون مقبل يلا بينا. المهم بالنسبة للألبس نستعملوها في هاد يعني نخدمو انتغراسيون باغ بارتي كنشوفو ديك لا فونكسيون انتغري دابا البس شنو هي مجموعة لي فونكسيون بالاسماء ديالهم مع بعضهم بالترتيب هي ديك ارك طونجونت ارك كوسينوس ارك سينوس ال هي لوغاريتم بي هي بولينوم هي اكسبونونسيال اس هي سينوزويدال داخل فيها كوسينوس والسينوس والطونجونت. كيقول لك ملي تجي تخدم بانتغراسيون باغ بارتي كتشوف الفونكسيون اللي عندك شمن هاد لا فونكسيون بحال مثلا هنا عندنا ln de t ياك